واش راكم ديروا؟ ما راهيش تمشي. بعدوا. شاف ما عندناش الوقت باش نطلعوا كامل الوثائق تاعنا. الوقت راح يخلص ويطرطق كلش، لازم دوك تخرج من تم. وعدتوا باش تنحوا يديكم الموسخين بالدم من هذه الارض، بصح كذبتوا ودرتوا في كلامكم. اليوم راح نخرب اللعبة ديالكم تاع 11 سبتمبر اللي رسمتوها قبل 13 سنة. منا وروح ما راحش نخليكم تلعبوا كيما موالفين، وراح نحبس كاع الاتفاقيات الخبيثة اللي درتوها، وما راح نخلي حتى منظمة ارهابية تخدم في السر. راح نقضي على النظام اللي درتوه باش تسيطروا على العالم وتلعبوا به كما تحبوا نتوما. حلفت نحبس هذه اللعبة، والله غير نقلب الدنيا فوق ريسانكم. وين راهو؟ مات. واش كاين؟ مسيو عندنا مشكل كبير بزاف، زاد اخترقوا ال système تاعنا. شكون؟ راح نقضي على النظام اللي درتوه باش تسيطروا على العالم وتلعبوا به كما تحبوا نتوما. حلفت نحبس هذه اللعبة، والله غير نقلب الدنيا فوق ريسانكم. مراد علم دار. رانا علمنا كامل الجماعة باش يديروا حسابهم. طولتوا بزاف، شوفوا منا وجاي استنى يصرى كلش. واش نديروا؟ هادي مصيبة طاحت علينا. شوفوا أمون ونناقشوا الموضوع قبل ما يروح كلش. ركمتهم في تأسيس منظمة إرهابية تحت اسم أرماجيدون. La police، la police زدموا، لازم نهربوا. هيا خبوا كلش، هيا زربوا، هيا زربوا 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 زربوا، هيا زربوا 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 زربوا. هبط الارض، هبط الارض. هيا هيا هيا، هبطوا الارض، هبطوا يديكم، هبطوا الارض، هيا هيا يديكم بالسما، هيا هيا، واحد ما يتحرك. انت رفد يديك للسما، كم كاع ترفدوا يديكم. هيا الارض، هيا الارض، الارض. حبس كيما راك، ريح بالك تتحرك، بالك تحرك، قلت لك بالك تحرك، قلت لك ما تتحركش. احبس، بالك بالك ايبولا، بالك. لازم نهضروا مع السيناتور. وشنو؟ كيفاش ما قدرتوش تحكموه؟ جوزوا لي دوك. هيا خفوا زربوا. أنا أستقيل من منصب وزير الدفاع. انعكاسات عملية الأهرام تزداد باستمرار. المستشار ستيف كولينز المسؤول عن تسريب معلومات الصناعات الدفاعية تم توقيفه. أقوال كولينز تتقاطع مع المعلومات التي صدرت من عملية الهرم. بالوثائق التي تسربت يوجد فيها اتهام للسيناتور ريتشارد الذي قدم استقالته دون أي تبرير، والاتهام هو تسليم منظمات في إفريقيا الوسطى. الموظفون الموجودون بالمختبر توفوا بسبب فيروس تسرب من أنبوب اختبار موجود بالمختبر، وباقي العاملين الذين تم اعتقالهم احتجزوا في مكان المخصص لهم. التحقيقات المتعلقة بالحادث مستمرة. في وثائق الأهرام هذا المختبر الذي ذكر فيها قيل عنه أنه ينتج فيروسات لأمراض ذو انتشار سريع جدا. في العمليات التي حدثت استنادا على وثائق الأهرام تم اعتقال الكثير من السياسيين والبيروقراطيين ورجال الأعمال أيضا الموجودين حول العالم، في حين أن المسؤولين يقومون باتباع هذه الوثائق التي طرحت أسئلة عديدة. وش راهو صاري بريدن؟ على واش راك تهدر مستر كي؟ كنت قاعد نشوف نشرة الأخبار كالعادة حتى نشوف la police صدموا على المخبر. خلاص هذا المشكل تحل وحده، واحد فيهم راح يسلك من هذا الفيروس، راح يقضي عليهم كامل، بصح منا وروح لازم نردوا بالنا على واش راح يصرى. علاش وش كاين؟ شكون قدر يتجرأ ويدير هكذا؟ على حساب الشوفة مازال ما عرفتش شكون اللي راه مورا العملية. شوف هذا الفيديو تفهم بزاف. وعدتوا باش تنحوا يديكم الموسخين بالدم من هذه الارض، بصح كذبتوا ودرتوا في كلامكم. اليوم راح نخرب اللعبة ديالكم تاع 11 سبتمبر اللي رسمتوها قبل 13 سنة. منا وروح ما راحش نخليكم تلعبوا كيما موالفين، وراح نحبس كاع الاتفاقيات الخبيثة اللي درتوها، وما راح نخلي حتى منظمة ارهابية تخدم في السر. راح نقضي على النظام اللي درتوه باش تسيطروا على العالم وتلعبوا به كيما تحبوا نتوما. حلفت نحبس هذه اللعبة، والله غير نقلب الدنيا فوق ريسانكم. مراد عالم دار. رونالد اسمح لي، راهو مريض ما يقدرش يهضر هو في هذه الحالة. رونالد راك تسمع فيا؟ الحمد لله على سلامتك، ربي يجيب لك شفاء. حاب نسقسيك على واحد الأمر، راك شافي على واش صرا هذاك النهار؟ راني حاب نعرف إلا صح في المراسم عفاو على فهميك وزوزاديه. نتوما اللي بعثتو جاهد للخارج باش يجيب فهمي، صح ولا راني غلط؟ ما لا صح. OK خلاص، نخليك تريح دوكا، من بعد نكملو. ومعلم وين راه؟ غير انت وجاهد اللي قدرتو تسلكم الشي اللي صرا. تمنيت لو كانت داتك الموت يا مراد علمدار، فسدت لنا كاع المخططات اللي درناهم. منا وروح ما نقدرش نعرف واش قادر يصير. كامل وش قادر يصرى منا وروح كتبتوه هنا. مرحبا بك. مبروك على تركيا وشعبها وعلى كامل الإنسانية. يسلمك. العمليات اللي دارها الشعر الأبيض وحتى اللي شارك فيها حاجة جديدة عمرنا ما صادفناها في العمليات اللي درناها قبلك. وأنا مادام راني في هذا المنصب محال باش نسمح لهاد الشيء يكمل يا سي مراد. وعلى هذا شفت باللي ما نلقاش خير منك يحكم قسم العمليات. راني معاك، وفي رأيي هذا الاقتراح راح يسمح لنا باش نحميو مجلس الشيوخ ونقدروا في نفس الوقت نأمنوا ونحميو العمليات الخاصة للراية السوداء كما يلزم الحال. هكذا رانا متفاهمين. الناس كامل راهم يهضروا على عملية اللي درتها يا سي مراد. وين راهم هادو؟ وش بيهم هادو؟ علاش ما حبوش يردوا علينا؟ نظل نعبز ما كان اللي يجاوب ما كان اللي يحوس. انا اللي نعرف كيفاش نجيبهم. سي فهمي يحتاجكم. تسمى لازم حتى نخلطوها هنايا باش تجوا لعندنا ياك. سي جاد لازم ترجعها. ما نحطهاش، الا حبيت روح انت حطها. غير ما كان له. والسي فهمي تاني نحولو هادي اللي في رجلو. المعلم فن راهو مليح وقدر يهدر. حالته ما تشكرش. صح قالنا بلي السي فهمي عفاو عليه، وانت عرفنا بلي خاطي، وبلي هو شخصيا اللي عطى الامر باش يخلوك تخرج وتقدر تروح تجيب السي فهمي وتعاود ترجع. في زوج تقدر تروح. انا لازم نحقق مع كارولار، اديني عندهم. ما نقدرش، عندي اوامر باش نديكم لاسطنبول في اقرب وقت. سي جاهد، هادو دوزانك اللي كانوا عندنا. صح، ربي يحفظك. وانت سي فهمي كامل دوزانك اللي راهم عندنا راح يلحقوك لاسطنبول ان شاء الله. ما تشقيش روحك، انا ما نسحق حتى حاجه تفكرني بالشيء اللي عشته معاكم. تقدر تخليهم عندك. قل لي وقتاش نخرجوا؟ دوك شويه تجي الهليكوبتر تديكم. مادام علم داره عايش وين كان هاد الوقت كاع واش كان يدير يا حبابك؟ انا على بالي وين كان. دوك بانت اللعبه ديالو. واش من اللعبه هذه؟ لعبه سلاح. اسمع، تقدر تفهمني؟ كاين واحد من جماعتي راهو في ارماجيدون، حكى لي على حاجة واسمها الراية السوداء تاع كارا وجماعته. الراية السوداء؟ جيش على مدار سري. عالم دار راه يقود في منظمة إرهابية. ها؟ كل شي راه واجد، بصح ما على باليش اذا الخطط راح يتاثروا بالعمليات اللي صراو. لا ما تخافش، الموضوع هذا خليه عليا انا. انت وجماعتك وجدوا رواحكم، راح نطبقوا الخطة ديالنا وفي البلاصة اللي تفاهمنا عليها والوقت اللي تفاهمنا عليه. ونزيد لك معلومة، عندي لك حاجة اللي راح تخلي اللعبة تعجبك كتار وكتر. مليح، انت ما تقلقش روحك، دوك جدلتنا باش نكتبوا التاريخ. واش تقول يا صادق لو كان نقول لك باللي مراد على مدار راهو عايش؟ كيفاش؟ ادخل. سي الخليفة، راني نستنى فيك باش نبداو نصوروا الإعدام. صقر، استكلب بالموضوع. ما لا اسمح لي السي الخليفة. راكم واجدين؟ ابدأوا. انت مازال ما كرهتش. انا والله ماني قادر نزيد نشوف هاد الشطرنج قدامي. هذا ماشي كيما اللي تعرفو انت. عندي حاجة راني حاب نعرفها منك. زعما كاينه منها حفرت نفق. ما راكش قادر تنسى هذيك البلاصة. كاين ناس راهم حابين توضيحات على العملية اللي درتها. تقدر تقول لهم بلي العملية صرات بلا ما يكون على بالك، انا نتحمل المسؤولية. بصح على بالك باللي هكذا راح يجبدوا يدهم منك. استنى منهم كلش، قادرين يديروا المحال باش يضروك. بعد واش صرا ماشي سهل باش يقدروا يوقفوا على رجليهم. تفضل. شاف جاهد بعت برية في لعبة الشطرنج. فرحتني. قول لي ما عندك حتى خبر من هذاك النهار؟ راك متأكد باللي بعدها جاهد؟ 99% هو شاف. هو 1%؟ 1% يقدروا يكونوا فوقنا. ما راحش نخاطروا. مرحبا بك سي فهمي. الله يسلمك حقي. تفضل. الله يرحمه يا سي فهمي. تمنيت يكون باباك عايش باش يشوفك اليوم. يعطيك الصحة. صحيت. حقي تقدر تمد لي تليفونك؟ جاهد فهمي معك. انا ما عرفتك فهمي. اسمح لي مقبل كنت مقلق شوية على بها ما قدرتش نهضر معك. ما تقلقش روحك. كنت حاب نقول لك يعطيك الصحة، وقفت معايا وقفة رجال كي كنا مع بعض. الحاجة المليحه اللي صرات لي كي كنت في الحبس هي كي عرفتك. ما راحش ننسى خيرك. بلا مزية فهمي. صحيح حقي. جازت ساعة وما بان حتى خبر، باينة ما حبوش يخبروا. احرقوا. بابا رفد عليا التليفون. سليمان وراو بابا؟ راهو هنا في l'hôtel chef. راهو قاعد قدامك؟ لا ماشي قدامي، بصح راهو مقابلني. راهو قاعد مع واحد صاحبه هنايا. واش من صاحبه هذا سليمان؟ شكون هذا؟ صاحبه عزت. من وقت صاحبه هذا؟ ما على باليش شاف. كيفاش ما على بالكش؟ قل لي واش راك دير التم؟ سي عمر قال باللي صاحبه قديم وانا تاكدت. كان مشارك في المؤتمر اللي تنظم في جدة على الاسلام والسلام العالمي، وجمع 4 تاع الناس لمكة باش يديروا عمره. ويما واش راهي؟ راهي في chambre تها chef. انت رد بالك قد ما تقدر. كاش ما كاين شاف. دير واش راني نقول لك سليمان. وليدي راكي مليحة يما؟ لا باس الحمد لله. وبابا صحته راهي مليحة؟ شكون قال لك يا وليدي على باباك؟ واش راح يقولوا لي يما؟ واش كاين؟ يا ربي ما كاين والو، ما تقلقش روحك يا وليدي. باباك راهو مليح، طلعت له la tension. وعلاش ما قلتي ليش؟ راك تعرف باباك قال لي بالك تقولي له ما كانش حبك تتقلق وانت عندك شغالات بزاف. بالك سخانه هنا ضراتو شوية، بصح درك الحمد لله راهو مليح. وكيفاش ديتوه للطبيب؟ سليمان راهو قايم كل شي خلاص، ما تخافش عليه. شرينا له الدواء والطبيب قال لازم يريح يامات. ما تقلقش كامل روحك يا وليدي. يما ما لازمش تخرجوا من l'hôtel هاد الايامات. وعلاش يا وليدي؟ كاش ما كاين غير الخير. كاينه حاجة تفرح. ما تقوليش راكم جايين كامل. والله غير توحشت بناتي بزاف. يعطيك الصحة يا وليدي. لا يما راني جاي وحدي، بصح ما تقولي والو لبابا حتى نلحق لعندكم. ايه معليش يا وليدي. تبقاي على خير يما. ما تهربيش. لا دوك تشوفي. حبسي. وعلاش حبستي؟ تليفون راهو يصوني، باباك راهو يعيط. قولي له يجي يلبس بيجامته ويجي. ماشي قولي له. مراد وش راك؟ ليلى كاين هضره لازم نقولها لك، اذا راها في راي قدامك جبدي روحك. معليش خلاص ما كاشها. وش كاين مراد؟ ارماجيدون راهم زدموا على دارنا. مراد وش راك تقول؟ وبابا ويما على بالهم واش صرا؟ راني في الطريق رايح عندهم ليلى. ما تخافيش نتوما الحالة راهي مأمنه عندكم، المهم ما تخرجوش من الدار. صح مراد، كاين حاجة واحدة اخرى نديرها. سلمي لي على رهف. معليش ما تقلقش روحك بزاف، رد بالك على روحك. صفية كاش خبر عليها؟ ما كاين حتى خبر جديد، مازالها في غزة، راهي مع جماعة الولايات المتحدة. رانا نعسو فيهم من البعيد بصح الحالة مزيرة. وش كنت راح تقول لي؟ شاف هدرت مع الاستخبارات السعودية، استقبلنا السي فاضل. اسمع قول لسي فاضل اللي بابا راهو قاعد مع هيئة في l'hôtel، خليه يستخبر عليهم مليح. حاضر شاف.